علاش نخوي لك الارض؟ علاش ما جيتي تحاورتي معايا ما حتى شي حاجه؟ علاش غادي نخوي لك الارض انا؟ انت راه محفظة بالناضيه، بالجميع الوثائق ديالها، بالرسومات ديالها، بالحجر ديالها، بكل شيء. لا يعجز اللسان عن انه غادي يخرج شي كلمة في هذه اللحظه. كل شيء منفجر، كل شيء منهار، كل شيء. نشوف شو شحال ديال السلطة اللي جايبين لنا، شحال ديال السيمي وشحال ديال بحال تقول ما عرفت شنو غادي نديروا حنايا، وحنا بارضنا، بوراقينا، بالمسائل ديالنا كامله. ها هي الدار عندنا في 1920، ها هي كاينه هنايا. حنا فين كنا هادشي ما نقدر، واخا غنبغي نشرح لك ما غاديش. بالنسبة للارض عندك، شنو محافظ داك؟ انت راه محفظة بالناضيه، بالجميع الوثائق ديالها، بالرسومات ديالها، بالحجر ديالها، بكل شيء. لا وصلتوا ولا بحكم افراغ؟ ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين لا حكم ولا سيدي بوزكري. هاد الناس فاقوا، جاو هنا، قال لك اسيدي بغيتي تخولي لنا الارض. علاش نخوي لك الارض؟ علاش ما جيتي تحاورتي معايا ما حتى شي حاجه؟ علاش غادي نخوي لك الارض انا؟ يقول خوي. الارض لاقيها ناس سميتو، راه جدودي راه حطوا فيها العرق ديالهم، راه جدودي حطوا فيها العرق ديالهم، ونجي انا نسلم عليهم فابور بدون شرع؟ حشومه هادشي، راه ما كاينش. هادشي اللي كنشوفوا فيه حنا دابا راه بدون تعويضات. ما شوف، ما بقاش شي حاجة كتبشر بالخير. بدون تعويضات. من توليتي ارضك وغادي نجي نحزك منها، راسي ما بقى ما يتقال غدا ولا شي حاجه، ها. ما ذكر لكم لا تعويض؟ وما جلس معاك حتى واحد، ما جلس معاك حتى واحد، ما جا عندك يجلس معاك، فهمتيني؟ حتى واحد ما جا جلس معاك ولا قال لك اجي وشنو اجي نتفاوضوا معاك ولا شنو كاين. انا مول الارض، انا ما تقارنيش بواحد ساكن في دوار في كاريان، فهمتيني؟ انا راه بارضي. ال plan سكن. ارضي بال titre ديالها، بالوراق ديالها، بالرسومات ديالها، بالحجر ديالها، بكل شيء لها. باش ما بغى اي وثيقة بغاها نجبدها لي، ولكن باش يجي قرب بحال عندك قرار بانك باش تخرج، هادشي لا يعقل. العائلة تقريبا ديال الاسر اللي كاينين. وراه حنا كاين تقريبا شي 14 منزل هنايا كاين. سمعنا كاين قال لك كاين اللي عايش مثلا بالخيل، كاين اللي عايش بالفلاحه. اه، حنا جدودنا باش كبرونا بالفلاح. كاين اللي عندهم الخيل، كاين اللي عندهم كل شيء. وراه خرجوا مناصب عليا من هنا، اطر كبيرة خرجت من الفلاحه. ولكن هذا الشيء خويا، ما انا راه كاين شي حوايج بزاف، ولكن راه اللسان كيعجز على باش تقول، حيت هذا المنظر اللي كتشوف فيه بحال هكا راه ماشي انا كنهضر معاك انت، ولكن الدماغ ديالي ما معاكش، راه لساني ديالي اللي معاك، الدماغ ديالي كاين في هذا الجهة. علاش؟ لحقاش هادشي اللي كنشوف فيه بحال هكا، هادشي اللي كنشوف فيه، هادشي راه لا يعقل، حشومه. كيقول حشومه وعيب. ولا الاخرى رسالتي عندي حاجة وحده، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، فهمتيني؟ وحسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي نقول. ما عندكش شي حاجة اخرى، فهمتيني؟ ما عندكش شي حاجة اخرى. لا، انا ما غاديش نسلم، انا ما مسلمش. انا الامر، شوف، الامر ديالي انا مسلم والله، الامر ديالي مسلم الله عز وجل، ولكن حقي هنا راه ما غاديش نسمح فيه.